اهلا بيكم معانا في ميد ليرن، وانا معاكم مره تانية الدكتور طارق عبد الحميد، وهنتكلم مع بعضينا بقى دلوقتي عن الهارت ساوندز. انا عارف ان الموضوع ده يعني موضوع حساس وشائك زي ما بيقولوا عند الكثيرين. كلمة هارت ساوندز دي بتعقربهم وتعقدهم، وهنشوف مع بعض ان شاء الله خلال اقل من ربع ساعة الهارد ساوندز دي هتبقى اسهل من اكل بيس اوف كيك. يعني باذن الله هتبقى حاجه بسيطه جدا زي ما هنشوف سوا، ومن ابسط واسهل ما يمكن. الحقيقه لما نتكلم عن الهارد ساوندز احب الاول بس احدد ال الحاجات الاساسيه. ان احنا عندنا هنا الليفت اتريوم اللي هو في مكانه هنا هو ده، وعندي الرايت اتريوم هنا، والليفت فنتريكل هنا هوت كده، ده اللي دايما هنا هوت، وعندي الرايت فنتريكل موجود هنا، ودي الشامبرز الرئيسيه. وعندي 4 فالفز اللي هم مين؟ الميترال اهو ما بين الليفت اتريوم والليفت فنتريكل، والترايكاسبيد في الناحيه الثانيه على الرايت سايد ما بين الرايت اتريوم والرايت فنتريكل، والاورتيك فالف اهو، واللي هو مطلع بعد كده الاورطه بيطلع من هنا، والبلاد بيتضخ عبر الاورتيك فالف زي ما هنشوف. وعندي البالمونري فالف. يبقى انا عندي 4 فالفز رئيسيه اللي هي الميترال فالف عشان نفهم الهارت ساوند نبداها من هنا، والترايكاسبيد فالف والاورتيك فالف والبالمونري. دي حاجات بيزك عشان نبدا الكلام. طيب بعد كده هناخد فكره عامه عن سريان الدم. انا برسم لكم هنا الرسمه الاناتوميكال مظبوط، اللي هو البلاد جاي من ادي الليفت اتريوم هنا اهوت، البلاد جاي من الليفت اتريوم ينزل في الدياستول يملى، او الدياستول يملى الليفت فنتريكل، وبعد كده يطلع زي ما شايفين السهم الاخضر ده، يمشي الاورطه طالع لفوق كده. يعني انا هنرسمه بعد كده بطريقه مبسطه illustrated للتفهيم، لكن هو اساسا هو متجه لفوق كده اهوت، ويبدا يتضخ زي ما شايفين. ادي هو ادي الاورطه اهو، هو ده الاورطه اهو، والفروع مشهور قوي الرسمه دي والاتجاه ده. فالدم بيجي من الليفت اتريوم ينزل على الليفت فنتكل، وبعد كده يتضخ فين؟ في الاورطه زي ما احنا شايفين كده. يبقى انا عاوز في الدايستول املى الفنتريكل. هو القلب عامه لما نقول القلب هنا وفي الكارديولوجي بنقصد بيه الفنتريكل، هو ده اهم حاجه. الشمبر الرئيسي بتاع القلب هو الفنتريكلز. فالسايكل لما نيجي نبص عليها كده هوت هنلاقي بداية سريان الدم من الليفت اتريوم ينزل منه على الليفت فنتريكل، ويطلع يتضخ فين بعد كده؟ في الاورطة زي ما الاسهم كده قدامنا، عشان ناخد فكرة عن سريان الدم ماشي ازاي عشان نفهم الهارت ساوندز. طب عندي بعد كده اسس في فهم موضوع الهارت ساوندز ده، اللي هو ان القلب بيملى في الدايستول او الدايستولي، وبيضخ في السيستولي. واقصد بالقلب مره تانية الفنتريكل، يعني عشان بس نسهل الكلام. يبقى الفنتريكلز او القلب بيملى فين؟ في الدايستولي، ويضخ فين؟ في السيستولي. دول قاعدتين لو فهمتهم هتفهم موضوع ولعبه الهارت ساوندز دي كلها. لما نيجي نبص على الرسمه اللي عندنا كده، دي القلب هنا بيملى في الدايستولي. طب لما عشان القلب او الفنتريكل تملى في الدايستولي، يبقى لازم عشان املى الفنتريكل ده اهو، عشان املاه ده سواء ده او ده، لازم الاورتيك والبلمونري فالف يبقوا قافلين. ما انا لو فاتحين هيتسرب الدم، فانا عشان املاه في الدايستولي لازم الفالفز دي تبقى مقفوله. وفي نفس الوقت الميترال والترايكاسبيد فالف لازم تبقوا مفتوحين عشان يعدوا الدم جواهم زي الرسمه كده. يبقى بداية القصة تبدأ بأن القلب بيملى فين؟ في الدايستولي. عشان أملى القلب هنا في الدايستولي لازم الفالفز اللي تحت دي أو اللي هي الأورتيك والبالمونري يبقوا مقفولين كلوزد خالص زي بقى، ومن فوق السكة مفتوحة الميترال والترايكاسبيد فالف مفتوحين زي الرسمة كده عشان يعدوا لنا الدم سواء هنا أو هنا. جميل. يبقى القاعدة الأولى القلب بيملى فين؟ في الدايستولي. التانية بيضخ امتى؟ في السيستولي. طب أنا عشان أضخ القلب مظبوط لازم أقفل اللي فوق دول، أقفل الميترال عشان الدم ما يرجعش فيهم لفوق. يبقى دول لازم يبقوا مقفولين في
في السيستولي، والقلب يتضخ هنا الاورتيك والبلمونري يبقوا مفتوحين زي الفل على البحر ايه في السيستول او السيستولي. يبقى انا القاعده الذهبيه اللي هتفهمنا الهارت ساوندز كلها ان القلب، بعيدها تاني، بيملى في الدايستول اهو، ده الدايستول بيبقى بالتالي المايترال ترايكاسبيد فاتحين في الدايستولي اهي، دايستول اوكي، والقلب بيضخ في السيستول، عشان كده لازم الاثنين اللي الاورتيك والبلمونري يبقوا فاتحين عشان يتضخ، واللي فوق دول يبقوا قافلين عشان القلب ما يرجعش فيه، الدم ما يرجعش فيهم. طيب لو انا عندي بعد كده هنبدا نبص على دايمنشن تاني وندخل بس بنظره بقى في الموضوعات المشهوره بتاعتنا كلها، اللي هي مثلا مايترال ستينوزس اشهر حاجه، مايترال ريجيرج، ايورتيك ستينوزس، ايورتيك ريجيرج. انا طبعا ده الكام دقيقه اللي اشرح لكم فيها الموضوع ده تصبيره بس للكارديولوجي، ان شاء الله الكارديولوجي جاي قريب، فدي بس تصبيره صغيره عشان تمشوا الحال بيها في الكلينيكال والحاجات دي وتفهموا بس الاسس. فبنرجع بنعمل الاربع موضوعات الكبيره المشهوره اللي يا عيني الطالب يبقى خارج يا عيني تعبان، ديميد دايستوليك وايرلي سيستوليك ايجيكشن، والواحد ماشي تلاقي الطالب كده مدروخ من مش فاهم الهارت ساوندز جايه منين وبتعمل تعالوا نشوف الموضوع بمنتهى البساطه. مايترال ستينوزس، ستينوزس في المايترال، يعني المايترال فالف ضيق، يعني ما بيفتحش كويس وقت ما انا عايزه يفتح، بداهه. طب انا عاوز المايترال فالف يفتح امتى؟ في السيستول ولا في الدايستول؟ في الدايستول اهو، يبقى انا الدايستولي اهو، المايترال فالف انا عايزه فاتح، او ترايكاسبيد برضه، هنا بنتكلم عن المايترال ستينوز. طيب قلنا ستينوز معناها ما بيفتحش كويس وانا وقت ما انا عايزه يفتح، عشان كده بنقول عليه ضيق. طب هو انا عاوزه يفتح، قلنا فين؟ في الدايستول، عشان كده المشكله لو الدم معدي في الستينوز مايترال فالف، هو اصلا الدم بيعدي اثناء الدايستول، وبالتالي المرمره اللي هتطلع هتبقى سيستوليك ولا دايستوليك؟ هتبقى دايستوليك، لان الدم اساسا معدي اثناء الدايستول نفسه. يبقى انا عاوز اول حاجه اقول مايترال ستينوزس اهو. كلمه ستينوزس معناها الفالف ضيق وقت ما انا عايزه يفتح كويس. طب انا عاوزه يفتح كويس فين؟ في الدايستول، وهو ضيق، فمن الدم وهو معدي جواه بيعمل صوت ميرمر. يبقى الميرمر هتبقى في السيستول ولا الدايستول؟ في الدايستول. يبقى انا عندي مايترال ستينوزس، الميرمر بداها هتبقى دايستوليك وقت ما الدم معدي عشان يملأ الفنتريكل زي ما احنا شايفين كده. طب لو عندي مايترال ريجيرج، مايترال ريجيرج معناها ريجيرج او انكومبتنس، معناها انه ما بيقفلش كويس وقت ما انا عاوزه يبقى قافل. يبقى هي عكس الاستينوز، الستينوز ما بيفتحش كويس وقت ما انا عايزه فاتح، عشان كده شفنا في مايترال ستينوزس انا عايزه فاتح في الدايستول عشان يملى الفنتريكل، فعشان كده الميرمر تبقى دايستوليك. هنا بقى العكس تماما، مايترال ريجيرج او انكومبتنس معناها ان الفالف او المايترال فالف مش قافل كويس وقت ما انا عايزه يقفل. انا عايزه يقفل امتى؟ في السيستول ولا في الدايستول؟ في السيستول، عشان هنا هو الدم اهو اللي ممثل في البتاعه دي، في الدايره دي، بيتجه في السيستول يطلع في الاورطه. انا مش عاوزه يطلع فوق ويرجع للاتريوم فوق، يعني انا عايز حاجه تمنع لي رجوع القلب، عشان كده الفالف بيبقى قافل اثناء السيستول مايترال فالف، الاورتيك فاتح عشان يتضخ الدم. يبقى انا عندي الرسمه هنا بتوضح لي في حاله في السيستول الاورتيك اهو فاتح، والمايترال فالف المفروض يبقى قافل. لو في ريجيرج معناها انه مش عارف يقفل كويس وقت ما انا عايزه يبقى قافل. يبقى الدم بدل ما يعدي بس تحت في الاورتيك، بصوا معايا على اليمين، الرسمه على اليمين، بدل ما يعدي في الاورطه بس يطلع منه جزء ويروح راجع مرتجع، لانه المايترال فالف ما هوش قافل كويس. يبقى وسط الضخه بيروح راجع لفوق. انا المفروض انا عايزه ده يبقى قافل هنا اهوت، لكن هو مش قافل كويس، وبالتالي بيرتجع فيه الدم لفوق وقت الضخه، وقت السيستول، ونسمع سيستوليك ميرمر. يبقى يعني باختصار شديد في المايترال فالف، عشان بس ما تبقاش الموضوع في اي صعوبه، انا المايترال ستينوزس معناها ان الفالف او المايترال فالف
مش فاتح كويس وقت ما انا عايزه فاتح. يعني في الدايستول اهو انا عايزه فاتح عشان يعدي الدم، عشان كده الميرمر دايستوليك. في الميترال ريجيرش المعذره، في الميترال ريجيرش القلب الفالف، الميترال فالف مش قافل كويس وقت ما انا عايزه ايه يبقى قافل. انا عايزه يبقى قافل فين؟ في السيستول عشان الدم يتضخ لتحت، فهو مش قافل كويس فالدم بيرتجع فيه يطلع لفوق ودي اللي هي مايترال ريجيرجن انكم، عشان كده بتتسمع وقت السيستول سيستوليك. طيب لو انا عندي بعد كده الاورتيك ستينوز اهو، تعالوا نتكلم على الاورتيك ستينوز. ستينوزس قلنا معناها ايه؟ اسمعها كده، معناها ان الفالف مش فاتح كويس وقت ما انا عايزه ايه يفتح، عشان كده بنقول انه ضيق في ستينوز. امتى اقول على حاجه ضيقه؟ لما تكون هي وقت ما هي المفروض مفتوحه مش مفتوحه كويس. فده برضو المفروض وقت ما هو مفتوح مش مفتوح كويس. والمفروض الاورتيك فالف يبقى مفتوح امتى؟ اهو الراس كده مفتوح وقت الايه السيستول. وقت السيستول ده يبقى قافل اللي فوق ده عشان ما يرجعش الدم اللي هو الميترال، والدم ايه يتجه لتحت كده هو زي الرسمه دي، او يتجه يعني مع السهم كده عشان يتضخ ايه في السيستول. يبقى انا عاوز الاورتيك فالف يبقى مفتوح ويعدي الدم وقت السيستول. لو هو مش مفتوح كويس وقت السيستول يبقى في ستينوزس زي الرسمه اللي عندنا كده. لو في ستينوزس اهي في الرسمه دهيت دي هتلاقي الدم وهو معدي في الاورتيك فالف معدي بصعوبه. هو بيعدي امتى؟ في الدايستول وهو بيملى ولا في السيستول وهو بيضخ؟ في السيستول. عشان كده الميرمر بتاعته بتبقى ايه؟ سيستوليك ميرمر. يبقى انا عندي في الاورتيك ستينوزس الفالف الاورتيك فالف مش فاتح كويس وقت ما انا عايزه يفتح. انا عايزه يفتح وقت الضخه في السيستول، عشان كده هو مش فاتح كويس، وبالتالي وقت ما بيتضخ فيه الدم وهو ضيق بيعمل صوت ايه؟ ميرمر ايه؟ اللي هي غربله ايه الدم في وسطه كده. نيجي على الاورتيك ريجيرش. اورتيك ريجيرش معناها ايه؟ ارتجاع معناها، او انكومبتنس معناها ما بيقفلش كويس الاورتيك وقت ما انا عايزه يقفل. طب انا عايز الاورتيك فالف يقفل امتى؟ في الدايستول ولا في السيستول؟ في الدايستول عشان اعرف املى الايه الفنتريكل بلاد. لازم عشان املى الفنتريكل لازم اللي تحت الفالف اللي تحت ده يبقى ايه؟ قافل الاورتيك فالف، ويبدا الدم يجي من الاتريوم ايه؟ يملى لي الايه؟ الفنتريكل ايه هنا اهوت كده. يبقى انا عندي في الدايستول انا عايز الاورتيك فالف قافل. لو الاورتيك فالف ده مش قافل كويس زي الرسمه اللي عندنا كده، الدم هيرتجع فيه بدل ما يتجه لكده زي الرسومات اللي قبل كده. هنلاقي ايه الاسهم راحت ايه؟ اتجهت كده، والدم ارتجع للفنتريكل اثناء الايه الدايستول. فيبقى انا عن المفروض ما يرجعش، المفروض ده يبقى كلوزد تماما هنا اهوت الفالف اثناء الايه الدايستول عشان يملى الايه الفنتريكل زي ما قلنا. فوقت الدايستولي المفروض ده الاورتيك هيبقى قافل عشان الايه الفنتريكل ايه يملى في الدايستول. لو هو مش قافل كويس هيرتجع فيه الدم زي الرسمه كده ده في الدايستول زي ما قلنا، ويروح مرتجع ايه عامل لك الميرمر بتاع الاورتيك ريجيرج ايه؟ تبقى دايستوليك ايه؟ ميرمر. يبقى انا باختصار شديد جدا الميترال ستينوزس اللي هي تبصوا لي على الرسمه اللي على اليمين، الدم معدي في الميترال فالف اثناء الايه الدايستول، فالفالف ضيق فهتبقى دايستوليك ايه؟ ميرمر. ميترال ريجيرش الفالف المفروض يبقى قافل اثناء الايه السيستول، فالدم هنا هيرجع فيه اثناء السيستول المفروض يبقى قافل، فيعمل لي الصوت في الريجيرج اللي هو ايه؟ سيستوليك ميرمر. اورتيك ستينوزس الاورتيك فالف المفروض يبقى مفتوح كويس اثناء السيستول. لو مش مفتوح كويس زي الرسمه كده هيبقى فيه صعوبه في سريان الدم فيه اثناء الضخ اثناء السيستول ويعمل سيستوليك ميرمر. اورتيك ريجيرج المفروض الفالف ده يبقى قافل تماما اثناء الدايستول عشان الفنتريكل يملى. لو مش قافل كويس الدم هيرتجع فيه ويعمل لي دايستوليك ايه؟ ميرمر. طب تعالوا بقى ايه بعد الميرمرز نتكلم ايه على الساوندز، وبعد كده هنلم القصه دي كلها ماشي. بس سيبوا نفسكم معايا ايه، ما تقاوموش بس مش اكتر، هتفهموها كويس قوي في الاخر.
لو انا عندي بعد كده عندي 4 هارت ساوندز مشهورين جدا اللي هم اس 1 واس 2 واس 3 واس 4. سببهم ناخدهم واحده ورا الثانيه، والاسباب الحاجات اللي بتتحكم فيهم، وهنفهم ايه الموضوع بسهوله جدا. سبب اس 1 او الفيرست هارت ساوند ايه؟ قال لك closure of the mitral and tricuspid valves. هو عامة عاملة زي الباب يا جماعة. الباب فتحته اللي بتعمل صوت ولا القفلة؟ القفلة هي اللي بتعمل صوت. فقال لك closure of the mitral and the tricuspid valves هم اللي بيعملوا الايه؟ الفيرست هارت ساوند. وزي ما هنشوف closure of aortic والبالمونري هم اللي هيعملوا الايه؟ السكند هارت ساوندز. لكن احنا دلوقتي ايه؟ في الفيرست هارت ايه؟ ساوند، فهي سببها كلوجر اوف مايترال ايه؟ وترايكاسبيد فالف. طيب الكلوجر بتاع المايترال فالف ده ايه الفاكتورز المتحكمه فيه اللي تعلي وتزود وكده؟ اول حاجه قال لك الستيفنس اوف ذا فالف. يعني مثلا في فرق بين ان انا اضرب ايه؟ حتتين ورق في بعض كده هيعملوا صوت، او منديلين خفاف في بعض، ولا اضرب حتتين كرتون في بعض. كل ما تزيد الريجيديتي بتاع الفالف كل ما يعلى ايه؟ الساوند يبقى اكسنتويتد ويزيد. فعشان كده في حالات المايترال ستينوزس بيبقى في فايبروزس في الفالف، والخبطه دي بتبقى فايبرس تيشو مور تف غير السوفت فالف. الجميل السوفت ما بيعملش صوت جامد قوي، لكن لو بقى ريجيد شويه وستيفنس زادت زي وجود فايبروزس في مايترال ستينوزس وبيقفل يروح عامل لك صوت ومزود الايه؟ الفيرست ايه؟ هارت ايه؟ ساوند زي ما احنا شايفين كده. تاني فاكتور متحكم قال لك البوزيشن اوف ذا فالف اثناء بدايه الضربه. يعني مثلا على سبيل المثال تصور انت انا بسقف من البعد ده ولا بسقف ايه؟ من البعد ده يعني من بعيد كده اهو. طبعا من بعيد هقدر ادي صوت اكتر، لكن لو من ايه؟ قريب كده يبقى اصعب. فكل ما الفالف يبقى بعيد عن بعضهم الفالف وقت القفله ده بيدي صوت اعلى. وبالتالي في حالات مثلا التاكيكارديا الهارت ريت لما يزيد بسرعه قوي ما بيبقاش في وقت الايه؟ الفنتركل يملى كفايه طق طق طق، فبياخد ايه؟ حبه صغيرين ويروح ضخخهم على طول. فالحبه الصغيرين دول الفالف بيبقى فلوتنج على البلاد في الفنتركل، فتلاقيه نازل لتحت، فلما يضرب من بعيد يعمل لك صوت ايه؟ اعلى. في كل حالات التاكيكارديا بقى، زي الانيميا، زي اللي بيجري، زي وات ايفر ريزون، التاكيكارديا بتقلل كميه الدم اللي في الفنتركل، وبالتالي المايترال فالف ينزل ويبقى ساقط لتحت خالص. فالضربه بتاعته ايه؟ بدل بقى الضربه الكتاكيتو ايه اللي هي من القريبه دي، لا دي هتبقى ضربه ايه؟ من بعيد، وتروح ايه؟ ضربه عامله صوت جامد قوي ايه؟ تعلي لك الفيرست ايه؟ هارت ساوند. يبقى في تو فاكتورز بيزودوا الايه؟ الصوت، اللي هو الريجيديتي والستيفنس، وقلنا الكرتون ايه؟ في بعضه الجامد الناشف ده. وقلنا التاكيكارديا كمان ايه؟ بتديش فرصه للقلب يملى قوي او الفنتريكل، فيملى حبه صغيرين سريع، بس الكميه ما فيش وقت يملى للاخر. فطالما كده الفالف يبقى ساقط تحت في الفنتريكل، لان الكميه اللي موجوده صغيره، زي ما تملى كوبايه حبه ايه؟ ميه صغيرين، الفالف بيبقى طافي على الميه دي او البلاد، فيبقى نازل قوي، يضرب من بعيد يعلي لك الفيرست هارت ساوند. طيب فاكتور تاني البروبر كلوجر. لو الباب اللي احنا بنقفله مش مظبوط وبيعاد يعني بيفوت بدل ما يضرب كده بيفوت ايه؟ على الاطراف، في انكومبتنس مش مظبوط، فالضربه تبقى ايه؟ او ما فيش صوت خالص لو مش ملامسين بعض. البروبر كلوجر مهم. لو في عندي مايترال ريجيرج او مايترال انكومبتنس اللي هي نفس المعنى، يعني الفالف مش عارف يضرب ويقفل كويس، ده ايه؟ بايه؟ على الفاضي كده، هو في ريجيرج انكومبتنس، عشان كده الدم بيرتجع فيه اثناء الايه؟ الضخه في السيستول بيروح راجع فيه، فمش عارف يضرب كويس. فلو هم ما فيش بروبر كوابتيشن ما بين الليفلتس بتاع المايترال فالف، مش هيعرف يقفلوا على بعض كويس. اذا كان هو سبب الصوت القفله، فلو ما فيش قفله مظبوطه يبقى الصوت ايه؟ هيضعف، ونلاقي اس 1 ايه؟ بتبدا ايه؟ تضعف. يبقى اس 1 بتزيد قلنا في الستيفنس زي ماترال ستينوزس، وفي حالات التاكيكارديا يبقى اس 1 هي بتزيد في الميترال ستينوزس عشان الريجيديتي وبتاع الفالف،
اس 1 تزيد في حالات التاكيكارديا عشان اللو بوزيشن اوف ذا فالف بيخليه يضرب من مسافه بعيده. وقلنا بيبقى ضعيفه قوي اس 2 ويك خالص في الميتال ريجيرج لانه مش عارف اصلا يقفل، اذا كان هي سببها القفل هو مش عارف يقفل بروبرلي، الصوت يبقى ايه ضعيف. طب اس 2 اللي هي قلنا سببها بقى كلوجر برضه، بس مش الميتال تراكاسبيد دي كلوجر اوف اورتيك اند ايه pulmonary valves. closure of the aortic وpulmonary valves ده اهم حاجه نعرفها ايه الفاكتورز المتحكمه فيه. هل الريجيديتي والبوزيشن؟ قال لك لا، الفاكتورز المتحكمه فيه حاجه تانية خالص، اساسا الكلوزنج بريشر اللي بيقفله. الكلوزنج بريشر يعني ايه في الاورطه؟ هو بعد ما الفالف يفتح، عاوزكم تتخيلوا معايا الفالف اهو راح فاتح، وبعدين راح الدم معدي كده، اوكي، الدم عدى جوه الفالف، علّى في البريشر في الاورطه، وبعدين بدا ينزل، وبعد ما ضخ الدم خالص راح البريشر اللي في الاورطه ده هو اللي قافل الفالف. يبقى انا اهو ايه، الباب او الفالف الاورتيك فالف اتفتح، عدى الدم ايه في النص هنا في الحته اللي في النص كده، عدى الدم، بعد ما عدى الدم البريشر اللي في الاورطه راح ايه هو اللي ايه قافل لك الايه او قافل لك الايه الفالف ايه مره ثانيه. يبقى الكلوزنج بريشر في الاورطه ده هو اللي بيقفل لي الفالف. طب ايه رايكم لو واحد عنده هايبرتنشن، سواء سيستميك هايبرتنشن في الاورتيك كومبوننت او البلمونري ايه هايبرتنشن للبلمونري كومبوننت بتاع السكند هارت ساوند. انتوا عارفين السكند هارت ساوند في اورتيك كومبوننت جاي من قفله الايه الاورطه، وفي بالمونري كومبوننت جاي من قفله الايه البلمونري ايه فالف هنا اهوت. فيبقى انا عندي تو كومبوننت، سواء ده او ده هيعليها. فلو انا عندي هايبرتنشن البريشر عالي اللي بيقفل لي الفالف، يبقى خلاص بريشر عالي هيروح درين رازعه، زي ما انت تروح رازع الباب بالجامد اهو، بريشر عالي هو ده الاس 2. كل ما يعلى البريشر في الاورتا او البلمونري فالف يروح تراك رازعه، كلوزنج بريشر عالي رازعه. طب على العكس، لو عندي انا اورتيك او بالمونري ستينوز، عاوزكم تتخيلوا معايا ثواني، موضوع بسيط جدا. ادي البلاد معدي اهو هنا اهوت، البلاد معدي وبعدين ايه قابل الايه الاستينوزس هنا اهوت، ادي الايه الاستينوزس في الحته دي. طالما في ستينوزس يبقى كميه الدم اللي ايه هتعدي قليله، طالما الكميه اللي هتعدي قليله يبقى البريشر هيحصل فيه ايه في الاورطه او البلمونري. تصور الفالف ضيق، يبقى انا عندي البلاد اللي هيدخل يروح للاورطه هيبقى اخباره ايه؟ اذا كان الفالف نفسه ضيق قوي يبقى البلاد اللي رايح يبقى قليل، يبقى البريشر هيبقى قليل ضعيف في الاورطه، يبقى الكلوزنج بريشر للفالف ضعيف، وبالتالي اس 2 توطى. يبقى انا هنا الفاكتور المتحكم في الاس 2 اللي هي السكند هارت ساوند ما بقاش الريجيديتي بقى والبوزيشن، لا ده الكلوزنج بريشر. لو خدوا بالك، لو كانت الريجيديتي هي المتحكمه في اس 2 كما هي متحكمه في اس 1 كنا الساوند زاد، لان فايبرس تيشو بيعمل ساوند اعلى. بس مش الريجيديتي زي اس 1، اس 1 مايترال ستينوزس مور ريجيد فايبروزس بيعمل صوت اعلى. لكن في الاورتيك ستينوزس الميكانيزم مختلف تماما، يعني الميكانيزم مختلف تماما زي ما احنا شايفين كده، ان اساسا هي الكلوزنج بريشر اللي بيقفل الفالف هو اللي بيتحكم اساسا في صوت الساوند. فكل ما يعلى البريشر زي في حالات السيستميك او البلمونري هايبرتنشن، ده بيروح قافل الايه الفالف بصوت جامد، رازعه جامد، البريشر عالي، ويروح ايه مديني معلي السكند هارت ساوند. ولكن على النقيض تماما هنا، لو اورتيك او بالمونري ستينوزس الكميه الدم اللي هتعدي قليله، وبالتالي البريشر في الكورسبوندنج ارتري هيبقى قليل، والكلوزنج بريشر للفالف هيبقى ضعيف، هيوصل ايه السكند هارت ساوند. يبقى مهم قوي ناخد بالنا من الفاكتورز متحكمه في الساوندز. الاس 1 بتاع المايترا كان ريجيديتي والبوزيشن بتاع الفالف والبروبر كوابتيشن. في اس 2 الكلوزنج بريشر هو ده الايه المتحكم الرئيسي ايه في الموضوع السكند هارت ساوند. عشان كده في حالات الاستينوزس الدم الايه اللي بيعدي ثرو الاستينوتيك فالف للاورتا او البالون بيبقى قليل، يقوم يوطى البريشر في الارتريز دي، والكلوزنج بريشر يبقى ضعيف يوطي الايه السكند هارت ساوند. طيب طالما قلنا الفيرست والسكند، يعني في بقى اخواتهم الصغننين اللي هم الثيرد والفورث هارت ساوندز.
الثيرد هارت ساوند هنا هوت السبب الرئيسي فيها increase البلاد فلو او الفلو اوف بلاد اكروس الميترال والترايكاسبيد فالف. يعني ادي الميترال فالف ها، وادي او ترايكاسبيد فالف increase بلاد فلو في واحد منهم هو اللي بيعمل الثيرد هارت ساوند. هو واقعيا لما بيزيد الفلو الفنتركل فجأة بيروح واقف مع الفلو الجامد ده، مع وقوف الفنتركل بيديك الايه الفايبريشن بتاع الثيرد هارت ساوند. لو احنا عاوزين نفهم موضوع الثيرد هارت ساوند نتخيل مثل بسيط جدا يوضح لنا الفكرة بتاعته. احنا هناخد طبعا تفاصيل اكتر لما نشرح كارديولوجي، ولكن الفكره العامه هدي مثل بالايه بالميترال ريجيرج مثلا ده اهو على سبيل المثال. في الميترال ريجيرج ادي البلاد اهو المفروض بايه بيتضخ في هذا الايه الاتجاه عشان يخرج ده. لو في وجود ريجيرج في شويه منه بتروح ايه راجعه ايه للاتريوم اثناء الضخه، عشان كده بتبقى سيستوليك ميرمر بتاع الريجيرج، انه مع الضخه دي بدل ما يخرج في اتجاه واحد هنا اهوت بايه بيروح لايه لاتجاه تاني ويرجع ايه منه شويه في الاتريوم. الشويه اللي رجعوا اهم تعالوا معايا على الصوره في اليمين، اللي رجعوا للاتريوم دول اثناء الضخه عشان في انكومبتنس في ايه ريجيرج، فادي شويه هم رجعوا دول هينضموا لمين للجماعه اللي ايه البلاد الاصلي اللي جاي اثناء الكاردياك سايكل اللي بعدها جاي له من اللنج. فيبقى انا عندي في هذه الحاله في اس 3 في ابدي مثل في حاله مايترال ريجيرج بدل ما الدم كله يطلع في اتجاه واحد في شويه ايه رجعوا كده اهو، واللي رجعوا دول مع الكميه اللي جايه الاصليه اللي هي نمبر 2 دهيت في الرسمه بقى عندي دبل فلو هنا اهوت اكروس ايه الفالف، كميه بلاد كتيره قوي معديه في الفالف. انكريس الفلو ثرو الفالف ده ممكن يعمل لي ايه ثيرد هارت ساوند. فيبقى زياده الفلو اكروس الميترال او ترايكاسبيد فالفز هو اللي بيعمل ايه الثيرد هارت ساوند. وبدينا مثل في الايه في الميترال ريجيرج سواء كان اورجانيك ريجيرج او فانكشنال نتيجه دايلاتيشن اوف ذا رينج في حالات الهارت فيلير، او البابيلاري ماسل مش عارفه تحكمه كويس بابيلاري ماسل ديسفانكشن، لو في اسكيميا في البابيلاري ماسل يرجع الدم وايه في جميع الحالات يرجع الدم مع الكميه الاصليه بقى دبل فلو اللي هو نمره واحد اهو دي، وزائد الفلو الاصلي اللي راجع زائد الاصلي يعمل لي انكريس فلو في اكروس الميترال فالف ويعمل لي ايه ثيرد ايه هارت ايه ساوند. الحقيقه نتيجه زياده الفلو لحد سن 40 سنه ممكن نسمع ساعات بعض العيانين الشباب بالذات تلاقي ممكن نسمع ثيرد هارت ساوند احيانا عشان الفلو نورمالي عالي فيهم، بس بعد سن 40 ده ديفينتلي في حاجه اب نورمال لازم تعمل تشيك عليها. فورس هارت ساوند معذرة أنا دوست على واحدة غلط. الفورس هارت ساوند هنا هوت سببه أساسا atrial contraction against non-compliant ventricle، يبقى سببه atrial contraction against non-compliant ventricle أو non-distensible ventricle. لما الفنتريكل بيبقى لسبب من أو لآخر في شوية ريجيديتي أو يعني في lack of compliance نتيجة مثلا في اسكيميا في دامج في حاجة في شوية فايبرس تيشو، ايه اللي بيحصل ان هو ما بيبقاش ديستنسبل، فبدل ما انت بتملى حاجه المفروض الاستيك وتفتح معاك لا ده ريجيد مع الاتريال كونتراكشن بقى يروح عامل لك صوت الفورث هارت ساوند. فسببه اساسا الفورث هارت ساوند ديكريز الايه الفنتريكولار كومبلاينس. الفنتريكولار كومبلاينس وريجيديتي في الفنتريكل مع اتريا بيضخ بالجامد قوي، بنشوفها في حالات هايبرتنسيف هارت فيلير البريشر عالي قوي اجينست الفنتريكل والفنتريكل مشدود، وفوقه بقى البريشر العالي ده ضده الاتري عاوز يكونتراكت عشان يبوش الدم اللي جواه فيروح عامل صوت الرجه الفورث هارت ساوند في الهايبرتنسيف هارت فيلير. ايورتيك ستينوزس برضه لو الايورتيك فالف ما في ستينوزس الفنتريكل بيبقى دايليتد وريجيد نون ديستنسبل في الاخر فيجي الاتريا كونتراكت اجينست هاي بريشر جوه الفنتريكل. ما هو طالما في ستينوزس يبقى البريشر جوه الفنتريكل هيبدا يعلى، ما بيتصرفش الدم يعلى الانترافنتريكولار بريشر مع الاتريا بيكونتراكت ضدها يديك فورث هارت ساوند.
وممكن زي ما قلنا فنتريكولار اسكيميا تخلي الايه الفنتريكل اسكيميك نون دايليتابل، في شويه فايبرس تيشو تتخلق بيخليه نون ديستنسبل، فالاتريا كونتراكت اجينست نون ديستنسبل فنتريكل او نون كومبلاينت، يروح عامل لك الايه صوت الفورس ايه هارت ايه ساوند. فيبقى انا عندي كفورث هارت ساوند في decrease ventricular compliance زي hypertensive heart failure، زي aortic stenosis، زي ventricular ischemia. وكل ما تقل الكومبلاينس كل ما الاتريا يضطر يبذل مجهود عشان يضخ الدم اللي فيه اجينست ايه نون كومبلاينت او فنتريكل، فيعمل لي صوت الفورث هارت ساوند زي ما ايه ما شفنا كده في الثلاث حالات دول، هايبرتنسيف هارت فيلير، ايورتيك ستينوزس او فنتريكولار اسكيميا. طبعا طالما سببه اتريال كونتراكشن، لو في عيان جاله اتريال فايبريليشن هيبدا يختفي على طول الفورس هارت ساوند. لو انت عيانك عنده اس 4 سامعها فورس هارت ساوند حاله مثلا هارت فيلير او وات ايفر، وبعد كده اختفى الفورث هارت ساوند، ما تروحش تتنطط بقى وتفرح، ممكن دي تكون عنده اتريال فايبريليشن، وبالتالي الاتريال ما بيعملش كونتراكشن، هو سببها الاتريال كونتراكشن اجينست الايه نون كومبلاينت. لو ما فيش اتريال كونتراكشن والاتريال عمال يرعش ما فيش كونتراكشن هيحصل، وبالتالي ما فيش فورث هارت ساوند. فاذا اختفت الفورث هارت ساوند ايه فكر في احتمال الايه اللي انا بعمله ده، اللي هو انه بيديسابير لو العيان ديفلوبد ايه اتريال فايبريليشن، تفكر في احتمال اتريال فايبريليشن لو اختفى. لكن خلينا في الاساس ان هو الفورس هارت ساوند سببه الاتريال كونتراكشن زي الرسمه كده اجينست ايه نون كومبلاينت ايه فنتريكل اهو. فده بنلاقيها في حالات اللي هايبرتنسيف هارت فيلير، بريشر ايه بيعلى هنا اهوت وبيبقى نون كومبلاينت الفنتريكل، ايورتيك ستينوزس برضو يعلي البريشر، ومايوكارديال ايه اسكيميا، كل دول ايه تخليه نون كومبلاينت، والاتريال كونتراكشن يبدا يعمل لك ايه صوت. بنشوفه في حالات قلنا الهارت فيلير وكده زي ما شفنا، والاسكيميا والايورتيك ستينوزس. ده بالنسبة للايه اس 1 اس 2 اس 3 اس 4. يبقى هنفتكر احنا خدنا الميرمرز والدايستوليك والسيستوليك والحتة دي، اخدنا الفيرست والسكند والثيرد والفورث هارت ساوندز. بعد كده في الكارديولوجي حاجة اسمها ايه ادد ساوندز. ادد ساوندز دي اللي هي اصوات نورمالي ما تتسمعش خالص، يعني الحاجات اللي فات دي كلها ممكن ايه الهارت اس 1 و 2 و 3 و 4 ممكن ايه تسمع بعضها، ده النورمال ميكانيزم بتاع الهارت. ولكن سواء بعضها مسموع اوديبل قوي او نوت اوديبل قوي ده موضوع تاني، ولكن في اصوات اصلا مش المفروض تصدر عن الهارت، اللي هي حاجه اسمها الاوبننج سناب وحاجه اسمها الايجكشن كليك، اللي هي باختصار عباره عن ايه. هو احنا اتفقنا هو سبب الهارت ساوندز اساسا بالذات اس 1 مثلا واس 2 والمايتر كلوجر اوف ذا فالف، زي الباب انت بتقفل الباب بيعمل صوت، المفروض الباب في الفتح ما بيعملش رزه ما بيعملش صوت. فلكن لو في ريجيديتي او فايبروز او اي حاجه ابنورمال ممكن فتحته ايه خشونه كده مفصله ايه تعمل صوت هي ايه كمان. فايه اللي حاصل؟ الاوبننج سناب والايجكشن كليك سببهم الاوبننج اوف ذا فالف الميترال ايه او الايه opening of the. لو كان opening of the mitral والترايكاسبيد فالف، الميترال والترايكاسبيد بيدينا حاجه اسمها الاوبننج سناب. لو opening of aortic and pulmonary valves بيدينا ايه حاجه اسمها الايجكشن ايه كليك. يبقى هنا الاوبننج سناب والايجكشن كليك هي باختصار شديد الصوت اللي المفروض اصلا ما يظهرش، صوت فتحه الفالف opening of the valves. لو من المايترال ترايكاسبيد تبقى اسمها اوبننج سناب، لو من الاورتيك فالف اسمها ايجكشن كليك عشان البلاد بيبقى ايجكتد في اللحظه دي. فالاوبننج بتاع المايترال فالف نورمال ما يعملش صوت، لو عمل بيبقى اسمه ايه اوبننج سناب. على الطرف الاخر الاوبننج بتاع الاورتيك فالف المفروض ما يعملش صوت، بس الكلوجر اللي يعمل صوت، الاوبننج ما يعملش. لو عمل يبقى في حاجه ابنورمال هنا، ستينوزس دايلاتيشن وات ايفر، فدي بيسموها ايجكشن كليك عشان البلاد بيبقى ايجكتد في اللحظه دي. نلم بقى الموضوع، عشان كده ايه الموضوع ايه ممكن ايه يكون ايه اخدنا البيزكس بتاعته والفسيولوجي، بس هو جماله بقى لما نبدا نلم الموضوع في 4 حاجات رئيسيه بناخدها، اللي هي الميترال ستينوزس والميترال ريجيرج، اورتيك ستينوزس واورتيك ريجيرج. تعالوا معايا انتوا اللي هتقولوا. ميترال ستينوزس
المشكله في ستينوز في الماترال. اس 1 اخبارها ايه؟ اس 1 هو سبب فاكرين الميترال فالف ستينوزس في فايبرس تيشو المتحكم في اس 1. الريجيديتي اخبارها ايه؟ الريجيديتي في الميترال ستينوزس في فايبرس تيشو، الصوت عالي، يبقى اس 1 بتلاقيها ايه اهي عاليه اهو زي الرسمه ايه كده اهوت، اس 1 عاليه وبالعلاعه اهي، ماشي الكلام. طيب اس 2 ليها علاقه؟ المفروض نورمالي ملهاش ايه اساسا ايه علاقه في الميترال بيور ميترال ستينوزس، ملهاش اي علاقه، لان ده الميترال يبقى ايه بنتكلم على ايه اس 1. جميل. اس 2 هي بتاعه الايه الاورتيك والبلمونري، فطالما الميترال يبقى بنتكلم عن اس 1. طيب بعد كده هو انا عاوزكم تتخيلوا معايا حاجه، ان الفالف ده الاتريا في الاول بيتجمع فيه الدم، اوكي، وبعد ما يتجمع فيه الدم في التلت الاولاني في الدايستول بيتفتح الفالف ويبدا الايه الدم يعدي بالجرافيتي، وفي الاخر الاتريا يتفعص ايه يضخ ايه الدم. ففي المرحلة الأولى في تجمع الدم في الاتريا بيبقى متجمع لسه الفالف قافل عشان يتحوش شوية ايه دم ايه في الاتريا. بعد كده الدم القلب يروح فاتح، وانس فتح هيعمل لك الصوت هنا طالما في ستينوز يبقى في فايبرس تيشو، هيعمل لي الصوت اللي هو الايه الاوبننج ايه سناب اللي اتفقنا عليه. يبقى ادي يبقى نمرة 1 اس 1 بتبقى عالية اهي، نمبر 2 بنسمع صوت ايه اوبننج ايه سناب، لان ايه الفالف ايه فتحته كمان هتعمل صوت. نمرة 3 نوع الميرمر هيبقى ايه سيستوليك ولا دايستوليك؟ تعالوا نفكر فيها. هو في الميترال ستينوزس معناها ان الميترال فالف مش فاتح كويس وقت ما انا عايزه يفتح. هو انا عاوز الميترال فالف يفتح امتى؟ في السيستول وانا بضخ ولا في الدايستول وانا بمنع؟ في الدايستول. يبقى عشان كده الميرمر ايه بنسمعها اهي ميد دايستوليك ميرمر دي، ويجي في الاخر الاتريا كونتراكت يزود صوت الميرمر يعمل لك وات وي كول بري سيستوليك اكسنتويشن، لان بعد الدايستول هنا في ايه سيستول هيجي هنا اهوت. خدوا بالكم ايه من الرسمه دي، يعني هو في سيستول ودايستول ويجي سيستول تاني بقى هنا اهوت. فالعلو ده اللي انتوا شايفينه ده اهو، ده العلو ده بيسموه ده قبل السيستول اللي بعدها، ما هو في الدايستول يبقى قبل السيستول فيسموه بري سيستوليك على طول اكسنتويشن of the murmur. يبقى انا عندي لو هرجع للميترال ستينوزس باختصار شديد جدا، الميترال ستينوزس عندي المشكله في الميترال يبقى اساس مشكلتي في اس 1 ولا اس 2؟ اس 1. في ريجيديتي في الفالي يبقى اس 1 اخبارها ايه؟ هتبقى ايه عاليه زي الايه الرسمه كده اهي، عاليه ايه اس 1 اهي اللي مرسومه عندنا دهيت. طيب اس 2 ليها علاقه؟ ملهاش علاقه بالموضوع. فتحة الفالف هتعمل صوت، في ستينوزس يبقى في ريجيديتي يبقى الصوت يبقى زيها، هتبدا تعمل لي صوت هنا اوبننج ايه سناب. الميرمر هتتسمع وقت ما الدم معدي في الميترال فالف، وقت وهو انا عاوز يبقى فاتح، يبقى في الدايستول وانا بملى الايه الفنتركل. عشان كده بتبقى ميد دايستوليك ميرمر ومش ايرلي. ليه؟ عشان تبقى في صوره الميترال فالف في الحته الاولانيه دي مفيش دم بيعدي، بيتجمع الده وبعد كده بيروح فاتح الفالف اللي هو عامل اهو الاوبننج سناب، وبعدها بعد ما كان مقفول وبيتحوش فيه الدم هنا اهوت يفتح يعمل اوبننج سناب، وبعدها تبدا صوت الميرمر لانه ضيق في الدايستول بيمنع ميرمر، وفي الاخر الاتريا بيكونتراكت بيبوش مول براد يروح معلي صوت الميرمر عامل لي البري سيستوليك اكسنتويشن، لان زي ما اتفقنا في بعد الدايستول ده في ايه سيستول جاي في الايه السايكل اللي بعدها هنا اهوت، وبالتالي ايه بتبقى بري سيستوليك ايه اكسنتويشن ايه هنا اهوت ايه زي ايه الرسمه كده. يبقى انا باختصار شديد في الميترال ستينوزس اس 1 بتبقى ايه اخبارها ايه عاليه، ماشي الكلام. اس 2 اتفقنا ايه ملهاش اي علاقه. ادد ساوندز في الاوبننج سناب فتحه الفالف تعمل صوت، والميرمر وقت ما بيعدي الدم فيه اللي هي ميد دايستوليك ميرمر، بيكتبوها بايديكم دي لو حبيتوا، ويز بري سيستوليك ايه اكسنتويشن. ده في الميترال فالف، في الميترال ستينوزس قصدي. في الميترال ريجيرش تعالوا المشكله في اس 1 ولا اس 2؟ ميترال يبقى ايه اس 1.
طب هو مش عارف يقفل كويس، لكن هو سبب الصوت هو القفله، مش عارف المسكين يقفل كويس. يبقى اس 1 اهو زي ما هنشوفها هنا، اخبارها ايه؟ قصيره كده، خصمه كده. اس 1 هتبقى ايه؟ قصيره، اللي هي ايه؟ ويك اس 1 تبقى بداها. وادي ايه؟ في الميترال ريجيرش مش عارف يقفل، فويك اس 1. تاني حاجه تعالوا نشوف صوت الميرمر هتبقى امتى. هو معنى ريجيرج معناها ايه؟ ان الدم بيتحرك، ان الفالف سوري مش عارف يقفل كويس وقت ما انا عاوزه يبقى ايه؟ قافل. طب انا عاوز الميترال فالف يبقى قافل امتى؟ في الدايستول وانا بملى، ولا في السيستول وانا بضخ في الاورطه وعاوزه ما يرجعش لفوق؟ انا عاوز يبقى قافل وقت السيستول، وقت ما انا بضخ الدم بتاع في الاورطه ومش عاوزه يرجع لي تاني الاتري، عاوز يروح الاورطه. فالميترال فالف انا عاوزه يبقى كلوزد ومقفول وقت السيستول عشان اضخ. طيب لا، رايترال ريجيرج معناه انه مش قافل كويس وقت الايه؟ السيستول، فعشان كده الدم بيعدي فيه، وبالتالي الميرمر هتبقى سيستوليك ولا دايستوليك؟ طبعا بدايه هتبقى ايه؟ سيستوليك، بتبقى من بدايه السيستول لاخره مبهوأ ومفتوح، شغاله بان سيستوليك ايه؟ ميرمر. يبقى انا عندي باختصار شديد في الميترال ريجيرج المشكله في اس 1 ولا في اس 2؟ المشكله في اس 1، لان اس 1 هي بتاع الميترال، اس 2 بتاع اورتيك بالمونري. اللي هتبقى اخبارها ايه؟ ويك وشورت ايه، زي ما احنا ايه راسمين ايه كده اهوت. تاني حاجه الميرمر هتبقى مسموعه في الدايستول ولا في السيستول؟ اتفقنا الفالف ده المفروض يبقى قافل في السيستول. لو في انكومبيتنس او ريجيرج ومش عارف يقفل كويس، يبقى الميرمر هسمعها ايه؟ هتبقى ايه؟ سيستوليك ميرمر، زي الايه الرسمه اللي عندنا الشرط دهيت، فبتبقى بان سيستوليك ايه؟ ميرمر. ادي الاورت. يبقى بلمها تاني. ادي الميترال ستينوزس كان ايه؟ اس 1 عاليه عشان الريجيديتيف فالف عاليه. اس 2 ملهاش علاقه. اوبننج سناب اتفقنا عليها، واتفقنا على ميد دايستوليك ميرمر ويز بري سيستوليك اكسنتويشن وقت ما الدم معدي في الميترال فالف. ميترال ريجيرج قلنا المفروض الكلوجر ضعيف بتاع الساوند، وبالتالي اس اي 2 اي اس 1 سوري واطيه، اس 2 ملهاش علاقه بالموضوع اساسا. وعندي الميرمر بتبقى بان سيستوليك ميرمر وقت ما المفروض الفالف يبقى قافل عشان اضخ الدم في الاورطه. هنا بقى في عنده مشكله، والايه والفالف ايه؟ فاتح في وقت السيستول، فبيرجع فيه الدم، فبتبقى بان سيستوليك ايه؟ ميرمر. طب اورتيك ستينوز. اورتيك ستينوز الاورتيك فالف تعالوا هو له علاقه اساسا باس 1 ولا اس 2؟ اساسا باس 2. طب تعالوا نشوف ايه اس 2 ايه اخبارها ايه هنا اهوت. طالما في اورتيك ستينوز، فاكرين الفاكتور المتحكم في الاورتيك فالف ايه؟ الكلوزنج بريشر. طالما في ستينوزس يبقى الدم اللي معدي من الفنتريكل للاورطه هيبقى قليل، وبالتالي الكلوزنج بريشر جوه الاورطه هيبقى لو. يبقى اللي بيقفل الفالف ايه؟ لو بريشر. عشان كده ايه؟ بيبقى اس اي 2 او الاس 2 بيبقى ايه؟ واطيه زي الرسمه كده، قزمه قصيره كومبيرد لايه؟ لايه اس 1 هتلاقيها ايه؟ قصيره كده. فيبقى انا عندي بالنسبه للاورتيك ستينوزس المشكله قلنا في الاس 1 ملهاش علاقه، اس 2 ليها علاقه. الكلوزنج بريشر هيبقى واطي عشان في ستينوزس، فالدم اللي رايح للاورطه. وبفكركم بالرسمه تاني، تصور انت الاورطه ايه عندي كده اهوت، وعندي انا ايه؟ الفالف اهو. ادي الفالف هنا ايه؟ ستينوتيك، هنرسمها كده. تصور انت البلاد فلو جاي كده اهوت وعاوز يعدي مش عارف يعدي، فالنقط ايه؟ هتبقى قليل قوي الدم هنا، عشان كده البريشر هيبقى ضعيف في الاورطه، وبالتالي الكلوزنج بريشر للفالف هيبقى ايه؟ قليل، ويضعف السكند ايه؟ هارت ايه؟ ساوند زي الرسمه كده. يبقى اول حاجه السكند هارت ساوند بيبقى ايه؟ قزم كده ايه؟ وضعيف. وانا برسم لكم A2 بعد البي 2، يعني هو هناخدها في السبليتنج ان شاء الله نوضحها بسهوله جدا. ان نتيجه هو المفروض الاورتيك البريشر في الاورطه اعلى من البلمونري، فيروح قافل الاورطه وبعد كده يجي البلمونري. فدايما السكند هارت ساوند ممكن يتسمع ورا بعض كده، اللي هي الاورتيك كومبوننت والبلمونري وراها على طول، لان الاورتيك ايه؟ عالي البريشر بيقفله بسرعه. فالاورتيك المفروض تيجي الاول. في الرسومات السابقه لو رجعتوا هتلاقي الاورتيك جايه ايه؟ في الاول.
بس نتيجه ان في اورتيك ستينوزس يقعد يعزق عشان يضخ الدم، تقوم الاورتيك كومبوننت تتاخر وتيجي بعد البلمونري. عشان كده انا رسمها لكم بعدها مجرد دقه الرسمه، ولكن هناخد الحته دي بالتفصيل في السبليتنج. ولكن ما يهمني ان اس 2 هتبقى ويك، دي اهم حاجه في الموضوع. ويك سكند هارت ساوند، بالذات طبعا الاورتيك كومبوننت، بس بيقولوها ويك سكند هارت ساوند وخلاص، عشان الكلوزنج بريشر ضعيف زي ما شفنا كده في الاورتيك ستينوز. طب حاجه تانية، طالما في ستينوزس يبقى فتحه الفالف، ماشي، هو الفالف بيفتح وبعد كده الدم بيتضخ جواه، فالفالف بيفتح في السيستول عشان الدم يتضخ. فتحته طالما في فايبرس تيشو، فممكن تعمل لي صوت الاوبننج، يعمل صوت هنا بيسموها الايجكشن كليك اللي احنا شرحناه. وانس الفالف فتح هو ريجيد، عمل الايجكشن كليك دي، يبدا الفلور رهيب اكروس ستينوتيك فالف، يدي صوت ميرمر جامده جدا، بتبقى بيسموها ايجكشن سيستوليك ميرمر، عشان هي ماكسيمم في الايجكشن فيز، فتلاقيها واخده الشكل المثلث ده، قويه وصوتها فيري باورفul، لو سمعتوها بالسماعه حاجه كاركترستيك. فيبقى انا عندي اس 2 بتبقى واطيه عشان كلوزنج بريشر واطي، لان في ستينوزس البريشر في الاورطه هيبقى الدم قليل، بريشر قليل، كلوزنج بريشر واطي، توطى اس 2. فتحته هتعمل صوت ولا مش هتعمل صوت؟ ده ريجيد فالف، يبقى فتحته هتعمل صوت، فتعملي الايجكشن كليك اللي هي فوق ده وعندي بعد الايجكشن كليك، بعد ما يفتح الفالف في السيستول يتضخ بمنتهى القوه، بتبقى في الاول قويه جدا عشان كونتراكشن اوف فنتريكل، فبيجي في الماكسيمم ايجكشن فيز اوف ذا فنتريكل تديني ايجكشن سيستوليك ميرمر مع ضخه الدم دي. يبقى انا عندي في الاورتيك ستينوزس اس 2 هتبقى ضعيف عشان كلوزنج بريشر ضعيف. تعالوا قلنا خدوا بالكم، لو كان متحكم فيه الريجيديتي كان بقت عاليه، بس مش متحكم فيه مش الريجيديتي، متحكم الكلوزنج بريشر في الاورتيك فالف. وطالما في ستينوزس يبقى الدم اللي معدي الاورطه قليل، البريشر قليل، كلوزنج بريشر قليل، يوطى السكند هارت ساوند. واتفقنا في ايجكشن كليك نتيجة فتحة الفالف الريجيد ده، وأول ما يفتح ضخة الدم العنيفة القوية في الماكسيم ايجكشن فيز بتاع الفنتريكل تدي ايجكشن سيستوليك ميرمر زي الرسمة كده اهوت. عندي الاورتيك ريجيرش، بعد كده الاورتيك ريجيرش الحقيقة هو له قصة بس طريفة شوية، ان هو كاس 1 فيرست هارت ساوند ملوش علاقة. السكند هارت ساوند لو تفتكروا انا ما جبتش سيره لا ريجيديتي في السكند ولا كوابتيشن، قلنا كلوزنج بريشر في الموضوع الاورطه ده، الاورتيك ريجيرش هناخده بالتفصيل لما نشرحه. ان هو انا وانا بضخ الدم في الاورتيك ريجيرش الضخ عشان في ارتجاع، رجع كميه، خدوا بالكم، ما هو في ارتجاع، الكميه اللي رجعت دي مع الكميه الاصليه اللي جايه بقى بيضخ دبل في المره بعدها، يقوم البريشر يعلى قوي، وبعد كده يجي نتيجة ان هو بعد ما يعلى يجي يرتجع فيه يقوم ينزل قوي. فهو البريشر غريب بيعمل حاجة اسمها ووتر هامر بالس، نتيجة ان هو لما بتيجي تضخ الدم اثناء السيستول المفروض يتجه في الاورطة بس ما يرجعش، لكن هنا ده في ريجيرج بيروح راجع ده مع الكمية الاصلية بقى دبل اماونت، يروح معلي لك البريشر خالص هنا زي الرسمة كده، وفي نفس الوقت بعد ما الضخ يروح مرتجع خالص، الدم ينزل دروب جامد جدا جدا جدا، اللي هو بيعمل وات وي كول ووتر هامر بالس. الفالف بيقفل في الحته دي، في اللحظه دي هنا اهوت ما بين اللحظه، فالبريشر لا بيبقى عالي قوي ولا واطي قوي، فبيبقى عشان كده تيبيكالي بيبقى نورمال سكند هارت ساوند، ما بيبقاش لا عالي قوي ولا واطي قوي. فده يمكن شيء الغريب في الاورتيك ريجيرش، يعني ممكن يبقى واطي سنه خفيفه بس اساسا بيبقى نورمال، لانه مش معتمد على الريجيديتي او الكوابتيشن بالدرجه قد ما هو معتمد على البريشر اللي بيرزع الفالف، اللي بيقفل الفالف ده في اللحظه دي بيجي ما بين العالي والواطي، فبيبقى تقريبا نورمال. فعشان كده اس 1 بتبقى تيبيكالي نورمال في الاورتيك ريجيرش. يبقى اس 1 ملهاش علاقه، اس 2 برضو بتبقى نورمال، وشرحنا الميكانيزم. الميرمر تبقى هنفتكر الميرمر هو اورتيك ريجيرش معناها معناها ان الفالف الاورتيك فالف ما بيقفلش كويس،
وقت ما انا عايزه يقفل، صح؟ طب انا عايز الفالف ده يقفل امتى؟ الاورتيك فالف. لو تفتكروا الاورتيك فالف انا عاوزه، انا هفكركم برسمه كده ارسمها لكم ايه بسيطه بايدي. لو تفتكروا انا عاوز الاورتيك فالف ده يبقى قافل تحت كده في الدايستول عشان املى الفنتركل. يبقى انا عاوزه قافل في الدايستول عشان املى الفنتركل. يبقى لو في ريجيرج او ارتجاع، الصوت هسمعه امتى؟ وقت ما أنا المفروض هو يبقى قافل، هو مش قافل كويس، وبالتالي بيرتجع فيه الدم. بيرتجع بايه؟ في الدايستول، وبالتالي الميرمر بتبقى زي ما احنا شايفين كده، ايرلي دايستوليك ميرمر، وتبقى ايه؟ عالي قوي، لان البوشنج بيبقى عالي قوي في الاول، بعد كده يتسرسب ايه الدم، زي ما يبقى عندك كيس مليان سائل فلويد وتضخه في الاول بيبقى جامد قوي، وفي الاخر تضطر تعصره بقى ايه؟ لان دروبس اللي بتبقى فاضله. فالدم برده كده الفنتركل بيضخ جامد، تلاقي الميرمر ماكسيمم في الاول هنا اهوت زي الرسمه كده اهوت، وبعد كده تبدا ايه؟ تقصر وتبقى قليله، لان خلاص الحبه اللي فاضلين قليل قوي، عاوز بيتعصر جامد قوي عشان تبوش شويه البلاد اللي فاضلين، فيبدا ايه؟ تلاقيها بتقل ايه؟ الميرمر كده. فيبقى انا عندي كي اورتيك ريجيرج اس 1 ملهاش علاقه، دي بتاع مايترال ترانسكاسبيد. اس 2 اتفقنا البريشر اللي بيقفل بيبقى ما بين في اللحظه اللي هي ما بين العالي والواطي، وبالتالي بتبقى تقريبا لحظه شبه نورمال، فالكلوزنج بريشر تقريبا نورمال، اس 2 ما بتتاثرش قوي. واتفقنا الميرمر بتحصل في الوقت اللي الفالف المفروض يبقى قافل فيه. هو انا عاوزه قافل في الدايستول زي ما رسمنا عشان املى الفنتركل، عشان كده الميرمر بتبقى ايه؟ زي ما احنا شايفين هنا اهوت ايه؟ دايستوليك ايه؟ ميرمر، ايرلي دايستوليك ميرمر. بتلاقيها ايه؟ نازله كده، لان في الاول بيبقى ماكسيمم البريشر هنا اهوت، وبعد شويه بيبدا ايه؟ يقل ايه؟ بالتدريج البلاد، ويقل صوت الايه؟ السريان الدم ايه؟ فيها. فيبقى انا عندي هنا الاورتيك ريجيرج بتبقى ايه؟ دايستوليك ايه؟ ميرمر. يبقى زي ما خدنا كده الميترال ستينوزس، لو تفتكروا، وشفنا اس 1 العاليه وميد دايستوليك ميرمر، واخدنا الميترال ريجيرج اس 1 تبقى واطيه، وبان سيستوليك ميرمر بتضخ فيه. الاورتيك ستينوزس شفنا ايجكشن سيستوليك ميرمر اس 2 بتبقى واطيه، واخدنا الاورتيك ريجيرج بنلمها تاني كده. وبصوا وراجعوها هتلاقوها سهله قوي، الساوندز مش متاثره، ولكن في ايرلي دايستوليك ايه؟ ميرمر. وارجعوا اسمعوها تاني بمزاج كده، الامور هتتضح خالص. اخر حاجه هنا الكاردياك سايكل وعلاقتها بالساوندز، عشان بس نبقى فاهمين مين سيستول ومين دايستول، والقصه دي ايه علاقتها بالرسمه. حبيت اوضح لكم. هو باختصار اول حاجه بتتم هنا اعملها 1 2 3 4. الستيب الاولى هنا الفالف، الميترال فالف او تراجيت بيكلوز اللي هو بيروح عامل لك ايه؟ صوت الفيرست ايه؟ هارت ساوند. يبقى دي ستيب 1 ان هو كلوجر اوف ميترال سكاس بيعملوا اس 1. بعد ما يكلوز اهو، وادي ايه؟ ما اتقفل الفالف، يبدا الفنتركل ايه؟ يملى ايه؟ الدم، صح؟ وبعد ما يملى الدم يبدا ايه؟ يتضخ كده. فالضخه دي اللي هي ايه؟ السيستول. يبقى بعد اس 1 بتلاقي بدا الايه؟ السيستول اهو، كل المده دي الايه؟ السيستول. خلاص. بعد السيستول حصل ايه؟ يبقى بعد ما اتضخ الدم عمل لي ايه؟ في السيستول راح قافل الفالف تاني بقى، بعد ما خلص ايه؟ الضخه يقفل الفالف عشان يبدا يملى الهارت في المره اللي بعدها. فيبدا يملى ايه؟ يبدا الايه؟ القفله بتاعت الفالف دي هي اللي هتعمل لي الايه؟ السكند ايه؟ هارت ساوند اهي. يبقى انا نمره واحد قفله الميترال والترايكاسبيد دول راحت مخلقه لي الايه؟ الفيرست هارت ساوند ايه؟ تحت هنا اهوت كده. خلاص اهي قفلتهم. بعد ما اتقفلوا الدم اتضخ في الاورتيك والبالمونري فالفز زي هنا اهوت كده. الضخه دي اللي هي ايه؟ مرحله الايه؟ السيستول زي الرسمه. بعد مرحله السيستول اول ما خلص السيستول الفالف قفل تاني عشان يبدا القلب يملى، فقفله الفالفز دي راحت عامله لي الايه؟ السكند ايه؟ هارت ساوند. القفله ما اتفقنا عليها بتعمل السكند. وبعد ما اتقفلت يبدا البلاد فلو ايه؟ يملى الايه؟ الفنتريكل، اللي هي مرحله الايه؟ الدايستول ايه؟ تبدا زي ايه؟ الرسمه كده اهوت. يبقى انا عندي الحقيقه
لو اخدنا 1 2 3 4 هنا هتلاقي الامور ايه اتضحت اهو. نمره واحد اهي دي اللي هي كلوجر اوف مايترال ترايكاسبيد بتعمل ايه؟ اس 1 اهي، اس 1 اهي تحت اهي. اوكي، بعد الكلوجر يبدا الدم يعدي، الدم يعدي وتبقى في فتره الايه؟ السيستول، الضخه اللي هي فتره الايه؟ السيستول. بعد السيستول ما يحصل الفالف يقفل بقى، خلصنا ايه؟ ضخ الدم عشان ابدا املى من اول وجديد. اللي يقفل يعمل لي ايه؟ السكند هارت ساوندز اهو في زي الرسمه كده. وبعد ما يقفل السكند هارت ساوند يبدا الدم ايه؟ يعدي بقى ايه؟ ويحاول يملى بقى الفنتريك اللي هي مرحله الايه؟ الدايستول هنا. عشان كده احنا رسمناها اس 1 اس 2 وعملنا السيستول هنا اهوت والدايستول ايه؟ هنا اهوت. انا بس بديكم فكره عشان تبقوا ايه؟ متصورين، ولكن عايزكم بقى ترجعوا ايه؟ وتسمعوها تاني بمزاج كده اهوت. والحقيقه ايه؟ انا الرسمه الاخيره يمكن ايه؟ رسمه فاني حبتين. الارنوب ده انا بسميها ارانيبو، بتقول لكم ان understanding الهارت ساوندز ايه؟ هيبقى اسهل من ايه؟ eating carrots بالنسبه لها. ولكن دلوقتي ايه بالنسبه نرجع بقى نتكلم جد لموضوعنا. بالنسبه الهارت ساوندز اتكلمنا عنها، وهنتكلم قريب عن السبليتنج. بس انا عاوزكم لو امكن ما تدخلوش بس على الفيسبوك وكده، انا عاوزكم تدخلوا على اليوتيوب نفسها، وانتوا اعملوا لنفسكم يوتيوب وسبسكرايب، لان بعد كده الموضوعات الجديده انا هنزل قريب السبليتنج اوف هارت سكند هارت ساوند، هنزل الدايابيتس، النفرولوجي، الاسيد بيز بالانس، الروماتولوجي جايين فيري سول. فانتوا اشتركوا، اعملوا سبسكريبشن لليوتيوب اللي هي ميد ليرن عشان تجي لكم الموضوعات على طول، لان في الاغلب مش هنزلها قوي على الفيسبوك، هتنزل على اليوتيوب. فاللي عاوز يسمع الدروس يدخل يسبسكرايب لليوتيوب، مش مجرد يستنى الفيسبوك يعرف منه. ممكن ما نزلهاش وتنزل فقط على اليوتيوب في احتمال. فيا ريت تدخلوا، وكل واحد اللي ما عندوش سهل عمليه في 2 ستيبس ولا حاجه كده، بتعمل يور اون شانل وتسبسكرايب بحيث يجي لك على طول على الايميل كل الموضوعات الجديده اللي هبدا انزلها باذن الله. واخيرا اتمنى لكم كل توفيق، وباذن الله نكمل مشوارنا الجميل في الانترنال ميديسن باذن الله، وشكرا جزيلا.